السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو لقاكم فيه اتم الصحه. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، نتوما وليداتكم والعزاز عليكم. هنا غندب العصير، هو الاول ساهل كيجي زوين صراحه، بحال داك العصير ديال الخوخ اللي كيتباع في الكرتونه كيتباع، كيدير شي 13 درهم. هنايا درت غير خيزوه كبيره، خيزوه كبيره صراحه. هاد العصير كيجي خطير زوين بزاف. درت خيزوه كبيره، درتها غير نقيتها قطعتها مكعبات، كنت غنديرو تسلق. هنا عندي تقريبا 6 كيلو د الخوخ، انا درت غير هاد الخوخ البلدي اللي رخيص، ما درتش الاخر الكبير. دابا البلدي هذا راه موجود ورخيص، راه غير 3 دراهم. على حسب الاحياء راه كاين اللي كتلقى غير ب2 دراهم، 2 دراهم ونص. المهم انا خديته ب3 دراهم بلدي. غنقطعو بقشور وغسلته هنا، غنقطعو نحيد ليه غير العلف ديالو العظم. صراحه هذا العصير كيعجبني، ماشي غير كيعجبني غير انا، كيعجبنا كاملين. كيجي لذيذ بحال داك العصير ديال الزنقه اللي كيتباع. صافي هنايا راه قطعته بقشورو بكلشي اللي كيف ما شفتو، غطيته بالماء. انا كندير عيني ميزاني، ما كنتقيدش بشي مقادير في هذا العصير هذا. يعني ولا عندكم خوخ داك الطايب حتى هو كيجي زوين صراحه. الا عندكم، ما عندكم صافي ديروا الخوخ اللي قاصح ماشي مشكل. المهم غطيت انايا بالماء هنا، غنديرو يتسلق، غنخليه يتسلق، ما كياخذش بزاف. وملي غيتسلق ان شاء الله غنخليه يبرد، وعاد غنطحنو مع شويه ديال السكر. المهم كيف ما قلت لكم هذا العصير كيجي زوين صراحه. نتوما معايا ما تمشيو فيه. هنا البنات غندير الغدا ديالي، غندير طنجيه قياس الدجاج اللي غنبغي انا، القياس ديالي. الطنجيه غنديرها بشامبينيون، كتجي زوينه صراحه. ولا الزيتون داك ديال الدار، داك المسلال حتى هو كيجي فيه واعره صراحه. يعني غدا سريع وخفيف في نفس الوقت. هنا غندير شويه سكينجبير، غندير شويه ديال البزار، شويه ديال الخرطوم البلدي. الطنجيه راه كديروها تبارك، كلشي كيديرها تبارك الله، راه يعني معروفه. انا كنزيد عليها الشامبينيون كتجي واعره صراحه. كندير هذا الطويمه حتى هي، يعني غدا في اخر لحظه صراحه. انا كنت خارجه، كان عندي شي شغل قضيته، وما بان لي غير هادشي اللي غندير دغيا. غندير الملحه واحد شويه، لان غندير السمن وغندير الحامض. يعني الملحه غندير شويه اللي درت، واحد شويه الحامض المسير. غندير شويه ديال السمن حتى هو، الثومه. غندير شويه ديال السمن مالح والحامض مالح، ما كاينلاش نكثروا الملحه. صافي غنحك هاد 2 ضرس كبار ديال الثومه. ما كدير فيها لا بصله حتى حاجه، غير الثومه. بغيتو تزيدوا الثومه زيدوها. العصير ديالي راه هو كيطيب. كيف ما كنقول لكم بالموجود كنقضيو، يعني اي حاجه عندكم في الدار يمكن لكم تصاوبوها. صافي
هنا غندير شويه زيت الزيتون ونخلطها بزيت نباتيه. كتبغي شويه ديال الليدام، ما كتجيش ناشفه، كديري ليه الماء صافي. هذا غنشرب داك الدجاج بيديا. غندخل فيه القامه، ما كندير فيها لا قزبر ولا معدنوس كما قلت لكم، كتجي ساهله كتجي زوينه. كاع الا شرملتو الدجاج وخليتو كتجي حسيت كاع. صافي غنصفي. جبت انايا 2 حكات ديال الشامبينيون، غنصفيهم وغنزيدهم على هاد الدجاج ديالي، وغندير غير كيس ديال الماء، غندير غير شي نص كاس بحال هكا ديال الماء، وغنقص عليها بالمهل، نديرها غير عوينه غير شويه يعني. صافي هنايا غندير هاد الشامبينيون ديالي، الشامبينيون غنزيدو على الدجاج، ما غنقلي لا الدجاج لا والو، ما غنقليه لا حتى حاجه. صافي غنزيد هنايا نص كاس ديال الماء، صافي غنسد عليها الكوكوط وغنديرها بالمهل. غنديرها غير بالمهل، درت غير شويه يعني العافيه قليله القياس اللي غندير خاطرها وصافي. المهم نتوما معايا البنات. صافي الماء راه تسلق وخليته حتى برد، يعني ما سلقتوش بزاف، يعني غير نص، يعني تقريبا ربع ساعه بحال هكا، لان غيتستحم الماء. غتشوفوا الا نشف لكم الماء زيدوا الماء، المهم ما يجيش جاري وما يجيش خاتل بزاف عاقد، يعني القياس اللي غتبغيو نتوما. والسكر راه درت السكر على حسب الحلاوه ديالكم. صراحه هذا العصير كيجي زوين، يمكن لكم ديروا واحد القياس 3 لتر الماء، ديروا يعني كميه كثيره وتخليوه في الثلاجه، راه كيبقى ما كيخسرش، فوق ما احتاجيتوه جبدوه كيجي زوين. انا يعني بارك عليا من الماء حتى نشوف نطحن وعاد نشوف شنو. اذا كان خاصني الماء راه غنزيد. ها هي الغديوه ديالي بالدجاج بالشامبينيون، درت معاه شويه ديال لي فريت. هذا العصير اللي صابت قدامكم كيجي صراحه غزال، شوفي كيجي بحال داك ديال الكرتونه ديال اللي كيتباع في الزنقه، كيجي لذيذ صراحه. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو كيف ما هو. ما تنساوش دعموا القناه ديالي وتخليو لي تعليق زوينه ديالكم ولي لايك. الى فيديو قادم ان شاء الله.